صباح الخير، vlog سفر. لوين مسافرين؟ بتشوفوا معنا بالفيديو، خلوكم لبعدين. على مين مش على بابا. ولا؟ بابا شو جابت لي؟ لا. هي مامي. لا. صباح الخير. صباح النور. حمودة افتح لي لاني بيعبي الصمي، صرت سخنة. لا باردة خوف، بدنا ننزل يلا. شو سيد عمود؟ سيد عمود طالع معنا مشان تلعب. لا لك سيبها هلا شغلته. فرجيني شو عم تعمل. عم لون فيها للهي. هي إلها؟ ايه النيكي. مين جاب لك هي؟ ماما. لا إلها. أنا كنت بجيبها. لون لي، هات لشو. بعتقد لأنه كثير. هي اللي عملتها. لوين مسافرين؟ على يونان. لوين على اليونان؟ كل السفر. على الجزيرة. على الجزيرة؟ جزيرة شو؟ جزيرة مسبح. شو اسمها؟ كريتا؟ كريتا ميتا. كريتا موتا. جايب معه فطاير هلا بده يفطر. وين نحن آدم هلا وين؟ من ال airport نسافر عيون Greekland. Greekland. وعلى الجزيرة بيونان لا نسبح. بتعرف تسبح انت؟ بتعرف؟ بتعرف؟ هلا فرجينا هنيك. اوعى تصحى ها؟ صوت ادم. اوعى. كريتا. كريتا. رايحين هلا على كريتا باليونان، وهلا نحن بالمطار تاع كوبنهاجن. ف بدنا نشوف نعمل check in وهالحركات ونعطي الشناتي وبعدين على الطيارة فورا ونشوف شو الوضع شو بصير. وبدهم يزتوا لكم الصنادي بالارض. بدنا نشوف ال vlog على الاخير. شوفوا ال vlog على الاخير. شكرا لك 30 like. ما تنسوا الاشتراك. ما تنسوا الاشتراك وال like على كل البرنامجات تبع الفيديوهات. مش يلا yo baby let's go. بدنا نعمل check in، بس اول شيء بدنا نشوف وين بدنا نوقف مشان نعطي الشناتي للطيارة. شوف لنا رقم الرحلة هذا. الرحلة؟ هي هي. لا. هي هي. كمان لا. JTD 303. ولا واحدة منهم، لازم نستنى يا آدمي. لا ليك self service check شوح. okay من 95 لل 109. تعال. The last one. Thank you. فتنا على المطار بعد ال check in وبعد ما فتشوا الشناتي وكل شيء. هون فينا تقول السوق الحرة، هون بتلاقي نظارات، بتلاقي بارفانات، شو ما بدك بأسعار رخيصة. فبتلاقي شو ما بدك هون، نظارات، أكل، عطورة، بارفانات. باقي ساعة ونص هلا، يمكن ساعتين لحتى الطيارة تطير. فهلا بس نخلص بدنا نروح نشوف شو الوضع. السيد آدم بكون عم يفري هلا فري. شو هذا يا حلو؟ إيه ما يجي آدم هون ليجن. ألعابه لعبه. شو بدك منا نروح؟ أنت صغير يا زلمة حتى تلعب. اضرب. بعد إذنك. ليكون في حلو يا حلو. عالطيارة، عالطيارة. هلا ليك شو؟ بتعرف انه فينا انا قبل ما اكبر بس اتعلم عن الطيارات، يعني بتعرف على iPad ي فيني استمع بشي مدرسة اونلاين ويعلموني عن الهي ب iPad ي شوفهم اونلاين. لا لا والله هيك بس. هيك قال لك الطيار هذا؟ لا بس ماما انت بتعرف هيك؟ ماما هيك قالت لي. يعني بدك تصير طيار؟ ايه. ان شاء الله يا رب. اي والله هون بتخوف المشي. يلا روح. طيارة طيارة، انت راكب من قبل؟ ايه. راكب طيارة من قبل؟ عم سوريا، عم تركيا. وسوريا؟ وسوريا. ايه. يه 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 يه. وات وات. يا والله مبسوط. Hi. Kilogram müsste schon mal? وبعدين Der milk chocolate. Can the goodies in the chocolate? Was har du? Har du goodies in the chocolate? Nej, tyvärr inte. يلا روح. روح هناك. ما بدك هي؟ الله. ايه يلا تعال. يلا ان شاء الله نوم. الطيارة تلبسها vest مشان إذا في مي تحتك تنطي فيها وما تغرقي. قول بعيد الشر. ايه قول. ايه خلاص. آدمي بتخاف من الطيارة شيء؟ قال له هي لعبتي. طلع هي لعبتي، فيني امسك من فوق. خذي بواتر، بدي اكل شيء، جيبي واتر. بس لك انه يجوا لعندها. ايه بدي اياه. هلا بس مع وتر امك، امك مع وتر. Det finns syrgasmasker. ربك وانحر. Utanför flyget blåses västen upp. För att blåsa upp västen, dra i den röda brickan. Ni kan också blåsa i munstycket på sidan av västen. Var uppmärksamma på att besättningsvästar är röda. خايف من وقع بالمي. لا ممنوعة. خايف. لا. مين هيدا؟ ما بعرف، بس هيك عائلة. ايه شو هذا؟ شو هذا؟ الحمد لله على السلامة. كيف كانت السفرة؟ حلوة. شو بتقلي؟ الله يسلمك. الله يسلمك. يلا منيح وصلنا على السويد السمراء. لسه بدنا نرجع على السويد بس ما هلا. طلع حمودة. شو؟ فردين مكاني هذا بيشبه هذا تعود بنفوت على بنغير skin Fortnite. بيشبه. روح قلبه القلعة. هاي السيارة اللي أخذناها عائلية، 7 أشخاص. إن شاء الله تكون مبينة معكم، ما بعرف ليش هيك عتمة. وهي الأوتيل كتير عتمة، ليش هيك؟ Enjoy your holiday. Yes, thank you. Hello, hello. Welcome. Thank you. I have this one. Reservation. Yeah. Okay, I just need your name, please. Muhammad Manoon. You have family rooms. They are big enough for all. Okay. So, is it a room or room and room and room? It is two rooms, but they are big enough. Okay. It's like two single bedrooms and one big. Okay. Just these two paper or? Yes. Yeah. Thank you. Thank you very much. افتح لنشوف. Brother. Brother عم تصورني انا وعم اقول yes brother. Very good, very nice. شد الباب لعندك خويي. هذه هي الغرفة. لا ما بدك اربع اخوي. لا هلا بنروح نقول لها. هون ما في ابدا. فرجيكم على السريع، اعطينا ضوء على الوش. وصلنا هون، الاوتيل بعيد 10 دقائق، الساعة هلا 12:20، فاجينا ناكل على السريع هلا ونروح على الاوتيل، نرجع ننام نريح شوي بعدين بدنا نطلع. يلا كله صحتين هون. لا انتم لاني ما الا هذيك يونانية. يا الله انا كله مسكر تقريبا. شو بس اجينا ناكل على السريع صورة. يعني بلشنا وبنرجع لكم بكره بفيديو تاني. هيدا اول فيديو باليونان، الجزيرة اسمها كريتا. بنشوف شو بصير معنا بكره ان شاء الله. هالفيديو اقدر منتجه اليوم، الظاهر رح اقعد برا افتح live على التيك توك انا وعم زبط، فاذا بدكم تعضيفونا على التيك توك. فيديو صغير قصير، بكره الفيديو الطويل ان شاء الله، فخلوكم معنا بالفيديو الجاي. سلامة.